سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا في la vidéo تاع نهار اليوم. اليوم جيتكم بخبز الدار يجي بزاف هايل، يعني بمكونات مضبوطة خاصة للمبتدئات. جربي هذه الوصفة واكيد راح تنجحي فيها. يجي مقطن، يجي مفشفش، يجي بزاف هايل. نجوز المكونات الوصفة لنهار اليوم. عندنا كاس حليب بطبيعة الحال لازم يكون دافي، نضيفوا عليه ربع كاس نتاع الزيت، نديرو مغرفه تاع خميره الخبز مع مغرفه سكر، مغرفه كبيرة، ونحرك المكونات جيدا. نضيف رشه نتاع الملح، ونضيف بياض بيضة نديرها في الخبز، والصفار نخليه للتزيين، ندهن به الوجه من فوق. يعني جربوها البنات، هذه الوصفة بزاف هايلة. كانت يعني الوصفة مدتها لي ماما، ربي يحفظها ان شاء الله، ربي يطول في عمرها ان شاء الله. نحرك المكونات جيدا. كما راكم تشوفوا البنات، هنا ندير كاس نتاع الفرينة، الكاس الاول كنت صفيته، نزيد نص كاس نتاع فرينه ونخلط المكونات جيدا غير بال fouet حتى تحسوا الخليط ابيض معاكم. كي يبيض الخليط نزيد الكاس الثاني، يعني كامل زوج كيسان ونص، زوج كيسان ونص تاع الفرينة. البنات اللي ماهيش مشتركة في القناة تشترك وتفعل زر الجرس باش يوصلكم كل جديد، يعني ما راكم خاسرين والو الا درتوا لي اشتراك وخليتوا لي تعليقات شابه كيما نتوما، فضلا وليس امرا. هكذا نشارك معكم، يعني رانا مقبلين على الشهر الفضيل، يعني نشارك معكم وصفات جد اقتصادية، يعني وبمقادير مضبوطة. كما راكم تشوفوا البنات، هنايا ضفت الكاس الثاني، نحرك المكونات هكذا جيدا. هنا بعد ما حركت المكونات جيدا ضفت السانوج. البنات كنت نسيته، ضفت السانوج. اللي تبغي دير، اللي ما تبغيش دير normal. ونخلو العجينة تريح حوالي ساعة، راه الجو بارد. وهنا العجينة بعد ما ريحت البنات جبت هذا ال moule ندهنو كامل بالزيت كما راكم تشوفوا. لازم تكون ايدك مشمخه ياسر، مشمخه مليح بالزيت باش هكا راهي العجينة مرخوفه ياسر، هكا طاوعك تعطيك الطوع. ونقرصوها كامل كيما هكذا، وندهن الوجه بالبيض، وندير السانوج. واللي ما تحبش السانوج دير الجلجلان عادي، يقعد اختيار هذاك هكذا. ونخلوها تطيب على درجه 200 درجه، خلوها ربع ساعة البنات، خلوها ربع ساعة تريح دركا قيس ما يسخن ال four، ومن بعد ديروها في ال four. كما قلت 200 درجه. كي تتحمر من التحت تشوفوا الجوانب كامل تحمرت، اعرفوها بلي راها طابت من تحت، اشعلوا عليها من فوق تعطيك هذاك الوجه المحمر وتكون واجدة معانا. وهاو ليكم البنات بعد ما طاب جا بزاف هايل. نقسم معكم تشوفوا كيفاش جا يعني مقطن، جا مفشفش، جا بزاف بزاف هايل. جربوه اكيد راح ينال اعجابكم، وخلوا لي في التعليقات كيفاش جاكم. شوفوها جا بزاف هايل. نتمنى البنات la vidéo تاع نهار اليوم كانت نالت اعجابكم. اترككم في رعاية الله وحفظه. سلام.